صباح الخير يا استاذ كمال. صباح الخير يا حبيبي. والله نورتنا. شوفوا يا جماعه، دي كلها بضايع عيال جايه نازله لمصر. ناس جايبين حاجات زي كده هتنزل مصر، كل الماتريال والحاجات دي نازله لمصر اهو. انا جاي من مصر. كل المصريين اللي في فرنسا بيسالوني على الراجل الطيب ده، الاستاذ كمال وصل من مصر. ده الكونتينر اللي بتجمع فيه البضايع اللي بتنزل لمصر، جديد وقديم. تمام، اي حد عاوز يبعت ماتريال لمصر مهما كان جديد وقديم يطلعه لك من الجمارك ويسلمه لك كمان. استاذ كمال هيشرح لنا كل حاجه بالتفصيل، وهو لسه واصل من مصر الاسبوع دوت. وكل الناس سالتني على رقمه، وكل الناس سالتني بنبعت له ما بيردش علينا. معلش، كان في مصر، كان معاه كونتينر بيسلمه في جمهوريه مصر العربيه، الشركه المصريه الوحيده في فرنسا لتصدير اي حاجه مصريه، ماتريال او غير ماتريال، لمصر. مستر كمال هو الشركه المصريه الوحيده هنا اللي بتصدر لك منتجاتك او ماتريالك او مقتنياتك الخاصه من فرنسا لمصر، وباسعار محترمه جدا ومناسبه للجميع. حتى لو عاوز تبعت شقتك، يعني لو عاوز تبعت كل حاجه في شقتك بالاجهزه الكهربائيه بكل حاجه، تقدر تجيبها هنا ويبعتها لك لمصر. حضرتك فين من 3 شهور؟ الناس كلها بتسال عليك، عاوزين يبعتوا حاجات لمصر. مظبوط مظبوط يا حليم، ده اللي حصل فعلا الفتره الاخرانيه، وكانت تجربه مريره فعلا متعبه جدا، بس كنت لازم اخدها بنفسي عشان المس من خلالها حاجات كتير كنت محتاج افهمها. احنا بقالنا سنه داخلين في سنه الحمد لله، بس الكونترول الاخراني ده يعتبر بيمثل لي اكتر من 10 سنين شغل خبره، لان من خلاله فهمت بعض الابعاد لان المجال واسع ولسه في ابعاد اكبر. طب كل الناس وصل لها الحاجات بتاعتها بعد اذنك؟ كل حاجه وصلت لاصحابها وهم دلوقتي بيسمعوني وعارفين ما فيش حد ناقصه مسمار. اذا كان في حد عنده ناقصه مسمار ممكن يعلق ويقول انا ناقص مسمار. وطبعا مستر كمان بيعتذر ان الحاجه اتاخرت على الناس بسبب الجمارك، بس انا عملت كل جهدي اللي انا اطلع الحاجه فعلا رغم كل التجاوزات اللي كانت موجوده جواها، الا اني طلعتها بكل ما فيها ووصلتها للناس الحمد لله. ولكن الفتره ديت الاسعار اختلفت. ليه اختلفت؟ وانا هغيرها بمعنى صح، مش اختلفت، هغيرها لسبب بسيط قوي، ان بعض الناس اللي هم علقوا واستكتروا بعد ما اتصلت بيهم وقلت لهم مثلا كل واحد طلع عليه زي ما كان اتفاق معاهم ان الشحنه ب4 ايرو وفي جمارك وفي استخلاص، هبلغك بيه لما الحاجه توصل. هم اعترضوا، كان عندهم اعتراض على المبلغ، لا 100 لا 200 كتير لا مش عارف ايه كل ده. لقيت نفسي ان انا لا ما عنديش استعداد اخش في مبادرات مع الناس واقعد اقول لهم لا والنبي لا ده كتير لا شويه. انا في حاجات اتحملتها ما ينفعش احملها للعميل، عشان انت مش ملزم بالارضيه ولا ملزم بالحاجات، انت ملزمك بضاعتك توصلك. طب والجديد؟ الجديد بقى هيكون السعر 4 ايرو الشحن فقط لا غير. واذا اتكلمنا في شحن كامل بما فيه المستخلص وفي الجمارك هيكون 9 ايرو في الكيلو، ورسوم كل حاجه مش هيتعرف. ده بالنسبه للمقتنيات المستعمله القديم. اي حاجه مستعمله نركز 9 اورو. أيوة. الحاجه توصلك لحد القاهره، مالكش دعوه باي حاجه. شامل كل شيء. عاوز تبعت غساله، ثلاجه، ماتريالك، عاوز تبعت ماتريال باتيمو، بس كله مستعمل مش جديد. طب والجديد بقى؟ الجديد لازم تكونوا فاهمين كويس قوي ان بيتحسب عليه 60% زائد 14% ضريبه عامه زائد حوالي 8 مصاريف نسريه بتاع المستخلص وغيره. يعني بنتكلم في حاجه و80%. دخل في حاجه و80% فعلا. ده على الجديد، فده نمط ثابت لاي شخص يبقى عارف كويس جايب حاجه بكرتونتها يبقى عامل حسابه الشهر. طب وانا معيش فاتوره عشان تقدر تقيم، هم بيقيموا اساتذه في التقييم وعارفين شغلهم صح قوي. ده كده باختصار. يبقى انا وضحت الامور لكم بالنسبه للحاجه القديمه والحاجه الجديده وبالنسبه للنظام الجديد المتبع، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم مستمرين في الشغل باذن الله. طبعا في شغل جديد دلوقتي في الكونتينر، وده الكونتينر بيتحط في البضاعه في لاكورنيه في باريس. حضرتك ممكن تفرجنا على الكونتينر وتقول لي بتعمل ايه جوه بعد اذنك؟ لا دي في شغل بقى الناس اللي هي بتبعت بضاعه من مصر. لا معلش انا عاوز اشوف البضاعه. معلش فرجني على الكونتينر وايه اللي موجود جوه. ده معظمه في شغل جاي من مصر، وفي ناس اللي هم الناس عاوز اتفرج معلش، والناس تتفرج. الناس اللي بتجيب حاجه من مصر برضه لهم نظام تاني هم فاهمين. دي كلها حاجات جايه من مصر؟ لا ده دي كلها حاجات، لا دي حاجات خاصه بتاع المصريين هيبعتوها. دي حاجات بتاع المصريين، اجهزه اللي هي راحه مصر. اهو تمام. ده كله رايح مصر. ده جديد كده. ده رايح مصر. ده كله رايح مصر. ده حلل وحاجات رايحه مصر. لا ده بتاعنا احنا، شغل جاي من مصر. تمام. ده جاي من مصر. منه عبايات حريمي الناس جايبينها جايبه من مصر. ده كله جاي من مصر. وده كله شغل مصر، في سيراميك وستانلس ومش عارف. الفخار ده كله جاي من مصر. جاي من مصر. كل ده في اشياء ده صنع في مصر يا جماعه. ده شغل الناس هيبعتوه. وده كله بقى شغل الناس هتبعتوه. ده كله لسه جابوه لي في خلال 3 4 ايام اللي فاتوا، فان شاء الله باذن الله نكمل زي ما احنا ماشيين.
اما الشغل اللي جاي من مصر ده بتاع ناس بياخدوه طبعا. اي حد برضه عاوز يجيب حاجه من مصر عادي. تجاري تحت امره. في حاجه مهمه جدا حابب اعرفها لحضراتكم، ان ممكن يكون في بشكل دايم ان شاء الله في حاويه مخصوصه هتطلع خاصه بالموبيليا من مصر. بالموبيليا انتوا اشتروا موبيلكم زي ما انتوا عاوزين. هي عروسه او عريس يشتروها ويجيبوا لك تجيبها له. ويجيبوها لي على المخزن في عندي في التجمع الخامس. في التجمع الخامس ان شاء الله بحطها لهم وأوريها لهم. هيبقى في حاويه بشكل شبه دايم كل شهر شهر ونص حسب ايه هتكمل. موبيليا بس بالذات خاصه بالموبيليا فقط. قدامكم رقم مستر كمال على الشاشه، ويا مستر كمال الناس مستاء عشان غبت علينا كتير جدا. انا هحط النمره الثانيه الخاصه بيا كمان بالمره، عشان في ناس بتقعد تتكلم لان بفصل التليفون فعلا صح، لان في ناس بتتصل بمواعيد غير طبيعيه. خلاص، واي حد يجينا لازم ياخد موعد قبل ما يجي لك. والواتساب عندكم دايما كله على الواتساب، ده نظامي. انا ما بحبش انا الرن كتير والكلام. انا بالواتساب وبشوف المكالمات اللي انا بقدر ارد عليها برد عليهم. شكرا لحضرتك ميسيو كمال، ونورت فرنسا ونورت باريس، وان شاء الله البضاعه بتاع الناس دي توصل مصر بسلام وامان. وتحيا مصر بلدي. احلى صوره مع مستر كمال، وحشتني والله. الله يكرمك. قدامكم رقم على الشاشه طول الفيديو، محدش يبعت لي في الخاص وحياه ابوك يقول لي فين الرقم طول الفيديو موجود. ابعتوا له على الواتساب. عاوز اقول لكم ان في ميزه هنا، في ساحه كبيره، يعني اي حد جايب عربيه يحمل بضاعته او يجيب بضاعه، الساحه كبيره جدا، جاش كبير. شكرا جدا لحضراتكم، السلام عليكم.